واحد السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصيام مقبول ان شاء الله وجمعه مباركة في رمضان. واخا كنغبروا على كسكسو في النهار ديال الجمعة، ولكن كاين بعض الاحيان فاش كنتشهاو صراحة واخا كيكون الصيام. وهادشي اللي كاين، شاركت معكم الكسكسو ديالي صراحة، قلت علاش ما نديروش الفطور. وهادشي اللي كاين، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تبخلوش على اختكم باللايكات، وفضلا وليس امرا التعاليق ديالكم الزوينة المحفزه. كنبغيكم كاملين وكلكم على راسي، تحية لكم كبيرة كبيرة داخل المغرب وخارج المغرب. شكرا لكم كاملين كاملين وكلكم على راسي، واحد واحد، كل من شاهد عالم ملاك المغربية كلكم على راسي اخوتي. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي الآن إن به. عشتوا معايا جات نهاية الفيديو، ما بقى لي نقول لكم الا بالصحة والراحة فطوركم. الى فيديو اخر ان شاء الله.